اهلا وسهلا بيكم في قناتي هنور ارت. النهارده هعمل شنطه بالكنفه البلاستيك وخيط الجلد الصناعي. الشنطه موديل جديد. مقاس الشبك موضح على الشاشه، والمربعات كبيره مقاس 4 مللي، وطول البلاستيك 36 سنتيمتر. وزن بكرة الخيط 100 جرام، والخيط نفسه عريض حوالي 2 سنتيمتر، والخيط لما بيتبرم بيكون عرض الخيط حوالي نص سنتيمتر. والغرزة هتكون بسيطة جدا وسهلة للمبتدئين. أول حاجة بدخل الإبرة في أول مربع موجود في تاني صف، وبعدين بعد من بداية دخول الخيط 1 2 3 4 5 6 7 واسحب الخيط. بعمل غرزة بالعرض على 7 مربعات، وبعدين ببرم الخيط بالشكل ده. بعد كده بكرر نفس الغرزة في الصف اللي بعديه على طول. بدخل الإبرة في الصف اللي بعديه على طول وأسحبه لنهاية الصف على 7 مربعات، وبعدين أبرم الخيط. أكرر نفس الغرزة في الصف اللي بعديه والصف اللي بعديه. يبقى أنا هعمل غرزة بالعرض على 7 مربعات، وهكررها 4 مرات بالطول. برم الخيط ممكن ياخد أكتر من شكل، ممكن يكون منعكس شوية، ممكن يكون مشدود وناعم. دي حاجة يعني اختيارية، ممكن ترجعلك تقدري تتحكمي في شكل الخيط من بره. بس علشان ظهر الخيط لونه اسود، فانا كنت بحاول اداري ده طول ما انا بشتغل في الغرز. وما تشديش الخيط اكتر من اللازم، كل ما الخيط اتشد كل ما كان البلاستيك هيظهر قدامي. هاجي هنا من المربع اللي في النص تحت الخيط اعد 1 2 3 4، ولو هعد من الناحية التانية هعد 1 2 3 4، المربع اللي في النص بالظبط تحت الخيط. هسحب الخيط واعدل الخيط كويس وابرمه بالشكل اللي هو موجود عليه في الغرزة. ابدأ اعد من اول مربع دخل فيه الخيط، من اول هنا 1 2 3 4 5 6، واسحب الخيط وابرمه. هشتغل في المربعات تحت الخيط. من اول مربع هسحب الخيط وعد 1 2 3 4 5 6 7، بعد من بداية دخول الخيط. أكرر الغرزة اللي عملتها تحت بالظبط، بس هبدأ منين؟ هبدأ من تحت الخيط اللي هو بالطول. الخيط معمول أو مشدود على 6 مربعات بالطول، أما الغرزة نفسها بترتفع 4. بكرر الغرزة وبسحب الخيط من هنا، المربع رقم 7 من تحت الخيط، وبكرر 4 غرز. بعد كده باجي عند المربع اللي في النص بالظبط من تحت الخيط، واسحب الإبرة واخليه يلف حوالين البلاستيك من الطرف بالشكل اللي احنا شايفينه دلوقتي. يبقى انا سحبت الخيط بالطول واخليه يلف من الناحية التانية. عايزة اعمل غرزة تانية بالعرض جنبها، هدخل في نفس المربع اللي انتهت فيه الغرزة الاولى واعد 7 مربعات، 1 2 3 4 5 6 7، المربع رقم 7 بسحب الخيط. بعد من اول مربع دخل فيه الخيط، وبعدين ببرم الخيط واكرر الغرزة، بكررها تحت الخيط الطويل
وارتفع 4 مربعات. ممكن نتأكد مرة تانية من عدد المربعات، هنلاقي ان هما 7 مربعات. الترتيب اللي بعمل بيه الغرز ده للتوضيح وللشرح، اما لما تيجي تشتغلي فيه الغرز تقدري تشتغلي الصف الاول بعد كده الصف التاني بالترتيب الطبيعي. انما انا هنا بطلع فوق وانزل تحت تاني، ده بس عشان اوضح تكملة الغرز وباقي الغرز بيكون عامل ازاي. خلصت تاني غرزة في الصف، هاجي من فوق من هنا واسحب الخيط بالطول، وبعدين بلف الخيط على طرف البلاستيك. هاجي تحت الخيط من النص من فوق هنا، هسحب الخيط واعد 6 مربعات واسحبه. الغرز اللي تحت هتكمل بنفس الطريقة، والخيط بالطول هيلف حوالين البلاستيك. اما من فوق الغرزة بالطول هتكون على 6 مربعات، وده هيكون نمط الغرزة الاساسي. 7 مربعات بالعرض بيتكرر 4 مرات او برتفع بيه 4 مرات، و6 بالطول من الناحيتين. وصلت لغاية هنا عندي 4 صفوف او 4 مربعات، هكمل عليها الغرز بشكل مستقيم، وده هيكون تكملة للصف التاني، او هتكون دي بداية الصف التاني. وطبعا تقدري تشتغلي بالطريقة اللي انت عايزاها. ممكن تبداي اول صف وبعد ما تخلصيه تدخلي في تاني صف. انا هنا بختصر بداية الصفوف ونهايتها للتوضيح، وعلشان تكوني فاهمة ازاي بتبدأ وازاي بتنتهي. هكمل الغرز بنفس الطريقة، 7 مربعات بالعرض برتفع بيها 4 مرات، و6 بالطول. اما على الحرف فانا بلف الخيط حوالين طرف البلاستيك. اكتملت الصفوف بالشكل ده، بس هنا في البداية انا ما سبتش صف، فبدأت على طول الغرزة من اول صف، مفيش هنا اي مسافة. المفروض والصح ان انت لما تبداي عند القلاب تسيبي صف وتشتغلي من الصف التاني، ده بيدي شكل احسن، وده برضو شكله مش وحش يعني. طيب لما انا كملت الغرز هنا لغاية النهاية هيكون متبقي معايا مربع واحد او صف واحد. خلي بالنا هنا من نص الغرزة ازاي بيكمل معايا بالشكل ده لغاية لما اوصل لنهاية الشنطة. ده نص الغرزة، ده نص الغرزة، وهكذا. هتلاقي ان ده النص بالظبط بتاع الغرزة اللي هو المربع رقم 4. وصلت للنهاية هلاقي متبقي معايا صف واحد، اللي انا قلتلك ابدأي وسيبي صف واحد، فهتعملي غرزة على الاطراف وهتديكي الشكل ده. الشكل ده بيكون ألطف لما بيكون عند القلاب. طيب لما الخيط بينتهي وبيخلص بجيب خيط جديد وبخيطه بالإبرة والخيط بالطريقة دي. ده هيكون شكل الخيط بعد الخياطة. فهبرم الخيط واكمل غرز. لو انا كملت غرز على الاطراف هيبان اثر الخياطة، فانا هكمل الغرزة بالعرض وبعدين ارجع تاني اعمل غرزة بالطول على اطراف البلاستيك علشان اخفي اثر الخياطة. بدخل الإبرة في تاني مربع واسحب الخيط والف الخيط على أطراف البلاستيك لغاية لما أغطي البلاستيك تماما. فلو هبدأ
الغرز ابدأ اسيب صف واعمل غرز على اطراف البلاستيك ويكون شكلها جميل لو بدأت بيه، وبكمل الغرز لغاية لما اوصل لنهاية الصف. كملت هنا الغرزة، هعمل هنا برضو غرز على اطراف البلاستيك بس هوضحها متأخر شوية. هنا وصلت للطرف ده، هعمل كأنها غرزة هتلف على طرف البلاستيك واكمل غرز الاطراف. عايزة تشتغلي الغرز الاول بعد كده تعملي غرز الاطراف الموجودة على البلاستيك، ده اختيار ممكن تعمليه. وصلت للجنب من اول هنا المربع اللي جنب الزاوية، هسحب الخيط واعمل غرزة بالطول من اول هنا. بعد كده هدخل الابرة في المربع اللي بعديه على طول واعمل غرز مستقيمة على اطراف البلاستيك، وهكمل الغرز المستقيمة لغاية لما اوصل لنهاية الطرف البلاستيك. متبقي معايا صف واحد، هعمل غرز على اطراف البلاستيك زي ما عملتها على طرف البلاستيك في الشنطة قبل كده. هلف الخيط على كل مربع موجود في الطرف من اول تاني صف. لما الخيط بيخلص بخيطه بإبرة وخيط ملابس وبثبته بالطريقة دي. الميزة في الغرزة ديت هي ان استهلاك الخيط قليل، بتستهلكي اقل كمية من الخيط، ودي فيها ميزة ان انتي بتكون عندك وزن الشنطة قليل وبيتبقى معاكي خيط ممكن تستعمليه في حاجة تانية. فاحنا لو شفنا ظهر الشنطة هنلاقي ان الخيط الموجود في ظهر الشنطة قليل جدا مقارنة بغرز تانية بتغطي البلاستيك وش وظهر، فبتسحب خيط كتير وبتقل من وزن الشنطة. الخطوة اللي بعد كده هي هركب هنا الكوبري، مش هركب جانش، هركب كوبري من اول النص بالظبط. اخد بالي من المربع الموجود في النص، هدخل فيه اطراف المعدن وبعدين بثبته من الناحية التانية بقطعة معدنية بتكون جاية معاه، وبتني اطراف المعدن عليها بالشكل ده. ده بيكون شكل الشنطة. الخيوط بتتخيط مع بعضها زي ما احنا شايفين، في هنا طرف خيط هيتخيط. انتهى الجزء الأول من عمل الشنطة، تابعوني في الجزء الثاني والأخير من عمل الشنطة.